بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الخلق سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم. أهلا بيكم وبرحب بيكم وشكرا لمتابعتكم. الفيديو اللي فات اتكلمنا في الحلقة الأولى من سلسلة حلقاتنا عن غاية وجود الإنسان في الحياة، وقلنا إن ربنا سبحانه وتعالى جعل الإنسان في الأرض خليفة له بمهمة الاستعمار أو إعمار الأرض. النهاردة في الحلقة دي هنتابع نفس القضية ولكن من بعد تاني. البعد ده عبارة عن كيفية تهيئة الله عز وجل للأرض كمكان يصلح للحياة. وممكن البعض يستسهل الموضوع، لكن هو موضوع علمي شائك جدا، وربنا سبحانه وتعالى بإعجازه في القرآن الكريم اللي سبق العصر العلمي اللي احنا فيه أكد على الحقيقة دي في سورة فصلت. فقال عز وجل: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين. يبقى إذن الموضوع مش مجرد شيء عشوائي، اختيار مكان عشوائي لاستخلاف الإنسان على في أعمار الأرض وخلاص. لا، الموضوع أخد وقت، استغرق وقت. واليوم بالنسبة والتناسب زي ما القرآن ذكر، في يوم ب1000 سنة مما تعدون، وفي يوم ب50,000 سنة. فإذا عملية تطور الجيولوجي والفلكي للأرض عشان تكون مكان صالح للحياة والمعيشة هو موضوع زي ما ربنا سبحانه وتعالى قال لنا في آيات أخرى، قال لنا: وقد خلقكم أطوارا. برضو موضوع خلق الأرض وتهيئتها للمعيشة كان عبارة عن أطوار، كإيفوليوشن، تطور. عشان كده احنا مش بننبذ نظرية التطور لمجرد ان الداروينية اخدتها في سكة الالحاد. لا، هو في جزء صحيح في نظرية التطور، بس ده موضوع تاني خارج نطاق البحث بتاعنا النهاردة. العلم اللي بيتخصص في موضوع دراسة الأرض وتهيئتها كمكان صالح للمعيشة بيسموه أستروبيولوجي أو علم الأحياء الفلكي. سنة 1970 لغاية 1980 حاول العلماء في الغرب إن هم يخرجوا علينا بنظرية علمية سموها Principle of Mediocrity أو مبدأ العادية. ان فكرة وجود حياة في كوكب تاني مشابه للأرض ده ممكن يكون أمر عادي جدا وشائع جدا. والحقيقة السبب اللي دفعهم لكده ان المساحات الشاسعة اللي في الكون ومليارات المجرات اللي رصدوها بالمراصد الفلكية بتاعتهم والتلسكوبات الحديثة خلتهم يعني يذهبوا للاتجاه ان هم يعتقدوا ان مش ممكن يكون الكون الفسيح ده كله والمساحة الشاسعة دي كلها ما فيهاش حياة غير على كوكب واحد بس. فمن هنا ابتدى ظنهم ده ياخد اتجاه النظرية العلمية، وابتدى مجموعة من العلماء على رأسهم كارل ساجان وفرانك دراك وغيرهم كتير يتجهوا الاتجاه ده. ولكن بعد كل ده بقت محاولاتهم بالفشل، رغم ان هم عملوا ببليستي كتير وترويج اعلامي كبير جدا للموضوع والبحث عن اكسو بلانيتس اللي هي الكواكب المشابهه للارض وكده، الا ان هم في النهايه ما توصلوش للنتائج، بل العكس تماما. سنه 2000 خرج واحد اسمه بيتر وورد وطلع لنا فرضيه علميه سماها رير ايرث هايبوثيسيس او فرضيه الارض النادره. الفرضيه دي بتقول ان الحياه المتعدده الاشكال اللي احنا بنشوفها على الارض من شكل الانسان والحياه النباتيه والحياه الحيوانيه المعقده وتطورها من الكائنات الوحيديه الخلايا ومتعدده الخلايا عشان توصل للشكل ده في النهايه مش موضوع سهل ومش موضوع شائع في الكون، وبيحتاج لدمج من الظروف الفيزيائيه والفلكيه والجيولوجيه هائل جدا، وكم من المعطيات والظروف اللي لازم تكون متجمعة مع بعضها في نفس التوقيت عشان تخرج علينا بالنتيجة دي. وأطلقوا اصطلاحا كده عليه جولدي لوكس برنسبل،
او مبدأ جولدي لوك. جولدي لوك هو اسم بنت كانت في قصة للاطفال، بتروح في الغابة وبتلاقي 3 دببة، وكل دب معاهم معاه طبق شوربة، فهي بتشرب من طبق، كل طبق واحد فيهم، وبعدين بتلاقي الاولاني سخن قوي والتاني بارد قوي، والمتوسط اللي هو القابل للتذوق اللي قبلته هو الشيء المتوسط. ده بالظبط المبدأ الاعتدالي اللي هو الظروف المناسبة لنشأة الحياة على الأرض، فسموه جولدي لوكس برنسبل. الحقيقة إن في عدة عوامل بتجتمع مع بعض عشان تبين قد إيه الموضوع مش قائم على العشوائية، بل هو قائم على معطيات علمية ثابتة ومحددة. أول عامل هنتكلم عليه الموقع المناسب في نوعية المجرة نفسها المناسبة. احنا عارفين ان مجرة درب التبانة اللي فيها المجموعة الشمسية عبارة عن شكل شبه دائري، وهي نوع من انواع المجرات الحلزونية السبايرال جالاكسيز، وعبارة عن أذرع حلزونية بتدور لغاية لما توصل في النهاية في منتصف المجرة في ثقب أسود هائل الحجم. والمجموعة الشمسية بتقع على أطراف أحد أذرع الحلزونية في منتصف المسافة تقريبا ما بين نصف القطر اللي ماسك من مركز المجرة عند الثقب الأسود لغاية أطرافها الخارجية. الموقع المناسب للمجموعة الشمسية في المجرة حقيقي فعلا ما ينفعش في أي مكان تاني في المجرة إن ينشأ حياة على أي كوكب إلا في المكان ده، لأن أولا في حاجة اسمها ستيلر ميتاليسيتي أو معدنية النجوم. النجوم اللي ليها دورة حياة زي ما احنا عارفين، بتبتدي صغيرة وبعدين تبقى شابة وبعدين تشيخ، وليها كذا سيناريو في قصة حياتها بتنتهي بأنه شكل، إن كان مستعر أعظم سوبر نوفا، أو ريد جاينت عملاق أحمر، أو وايت دوارف قزم أبيض، لها عدة سيناريوهات، أو يتقلب نيوترون ستار، لها كده عدة سيناريوهات متعددة. الحقيقة إن تشبع النجم بالعناصر الطبيعية أو العناصر المادة اللي موجودة فيه اللي تأهل أحد الكواكب المحيطة بيه إن هو يكون صالح للحياة، ده مش متوفر إلا في المكان ده تحديدا، لأن الكثافة النجمية في الموقع اللي فيه المجموعة الشمسية عالي جدا. وسبحان الله يعني الستيلر ميتاليسيتي أو وفرة المعادن النجمية اللي موجودة في كوكب الشمس والكواكب والنجوم التانية اللي في المنطقة المحلية بتاعتنا في المجرة، موفرة للأرض وفرة العناصر المناسبة ليها عشان تنشأ الحياة على الأرض. تاني حاجة إن الثقب الأسود ده اللي في مركز المجرة بيصدر كم رهيب من إشعاعات جاما وأشعة إكس. الحقيقة إن ده بيأثر على الكثافة النجمية العالية في مركز المجرة والنجوم النيوترونية، وبالتالي معدلات اضطرابات الجاذبية، بمعنى ان لو الكثافة النجمية في المنطقة اللي فيها المجموعة الشمسية عالية جدا، كانت هتبقى الاضطرابات الجاذبية قوية جدا وما تنفعش الحياة على الأرض تتطور. وفي نفس الوقت لو هي قليلة جدا برضو كانت وفرة العناصر أو الستيلر ميتاليسيتي هتتأثر بالموضوع، فبالتالي مش هنقدر نوفر، كانتش هتتوفر العناصر اللازمة لنشأة الحياة على الأرض. حاجة كمان إن طبيعة الانحراف المداري للشمس. الانحراف المداري مصطلح فلكي بيستخدم في شكل المدار اللي بياخده الجرم حوالين مركز ما، فهو بيبتدي من صفر لو كان هو شكل دايرة، أو بيبتدي ياخد شكل بيضاوي، وده بيبقى في 3 أنواع، يا إما قطع زائد، يا إما قطع ناقص، يا إما قطع متكافئ. وفي الحقيقة إن الشمس بالمقدار الانحراف بتاعها أو الانحراف المداري بتاعها اللي بيسموها eccentricity، هي مناسبة جدا، لأنه لازم يبقى قريب من الشكل الدائري قوي، ما يكونش قطع زائد أو قطع ناقص أو قطع متكافئ، عشان يبقى متناسب مع معدلات سرعة النجم في مداره، وبالتالي ده هيأثر على
كم الاشعاعات اللي هيصدرها على الكواكب المحيطه بيه ومنها كوكب الارض. الحقيقه ان مركز الارض اللي في مركز المجره بتاعتنا كمان اللي فيه الثقب الاسود، آه، الثقب الاسود بتاعنا لما اكتشفوا ثقوب سوداء تانية في الكون، لقوا ان هو يعني متوسط النشاط، في ثقوب سوداء عالية النشاط جدا، وفي ثقوب سوداء منخفضة النشاط. هو فعلا الثقب الاسود بتاعنا مناسب جدا لنشأة الحياة في المجموعة الشمسية وتحديدا في كوكب الارض. اذا كان اكثر نشاطا من كده زي الثقوب السوداء اللي اكتشفوها التانية كان هيبقى الامر مستحيل، ولو اقل نشاطا كان هيبقى الامر برضو مستحيل. آه، عامل تاني في الموقع المناسب ان سبحان الله، يعني اما العلماء اكتشفوا، اما درسوا المجرات في الكون، اكتشفوا ان بيحصل حاجة ظاهرة هي ارتطام المجرات ببعضها البعض او تداخلها مع بعضها البعض، وبيحدث اندماج ما بينهم، وده طبعا بيؤدي لاضطرابات جاذبية رهيبة جدا، وبياخد ملايين السنين عبال ما ينفكوا من بعض، ممكن ما يتفكوش، يعني عمل ما بينهم جسر كمان. وبيحصل اضطرابات جاذبية رهيبة بتطرد مجموعات شمسية كاملة بره المجرة، تقذف بيها خارج بسرعات خيالية. طبعا الحمد لله المجرة بتاعتنا ما مرتش بالظروف دي، لا مرت بعملية ارتطام ولا اندماج ولا تصادم بأي مجرة تانية خلال فترة نشأة وتطور الحياة على كوكب الأرض. احنا النهاردة عطينا شوية معلومات عن الموضوع، وإن شاء الله بإذن الله في الحلقة الجاية هنتكلم أكتر عن الموضوع عشان ما تبقاش المادة العلمية مركزة قوي، ونقدر نركز في كم المعلومات اللي بنستقبلها، ونكمل موضوع إعمار الأرض وتهيئة الله عز وجل للأرض إن شاء الله في الحلقة اللي جاية. شكرا لمتابعتكم، أستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.